السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخواني اخواتي، مرحبا والف مرحبا بكم معايا فيديو جديد ان شاء الله يا رب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وسلم تسليما كثيرا الى يوم الدين. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد الشليضات كيجيو زوينين وكيجيو رائعين جدا. هنا عندي الفلفله حمراء اللي سبق ليا وشويتها ونقيتها وقطعتها كما كتشوفوا، قطعتها هكا على الطول. وعندي كذلك فلفله خضراء حتى هي شويتها وقطعتها. عندي الثومه محكوكه، المعدنوس والزيت البلدية كما كتشوفوا، وكذلك عندي الملحة. ودابا غادي نبداو على بركة الله. درنا المقله تسخن، ضفنا ليها الثومه محكوكه، ودابا كنزيدو الزيت البلدية شوية بحال هكا، كنخليوها تسخن شوية. كما كتشوفوا بعد ما سخنات الثومه كنضيفوا لها الفلفله، ونزيد عليها الفلفله خضراء. كنخليوها كتشحر شوية حتى كتجي طيب، كنقصوا ليها العافية كمهيله وكنخليوها طيب. ومن بعد كنضيفوا لها الملحة كما كتشوفوا، كما كتشوفوا معايا. بعد ما كتشحر لنا الفلفله كنضيفوا لها المعدنوس. المعدنوس كنخليه هو التالي كما كتشوفوا. صراحة هاد الشلاضه راه كتجي زوينة، كتجي لذيذة بزاف. دابا غادي نشارك معكم les salades الثانية. انا عندي القوق اللي قشرته من قبل وسلقته وقطعته كما كتشوفوا هكا مربعات، وهذه خليتها باش غنزوق les salades ديالي. عندي كذلك الجلبانه مسلوقة، عندي الفول مسلوق اللي قشرته من قبل وسلقته ودرته في الماء بارد باش يبقى فيه اللون ديالو. عندي كذلك البصله الخضاريه اللي قطعتها دواور، عندي الخس كما كتشوفوا قطعته صغيور، وعندي الجرجير مطيشه قطعتها على النص، كذلك الخس، l'avocat. غنحتاجو الزيت البلدية والملحه وعصير الحامض. نتوما كتزيدوا اللي بغيتو، كيمكن لكم تزيدوا الخيار، كيمكن لكم تزيدوا اي حاجة. ودابا غادي نبداو على بركة الله. دابا كناخذ الخس ونقطع، كناخذ كذلك الجلبانه والقوق، كنضيفوا الفول والبصله الخضاريه. ما ذكرتش لكم المعدنوس، كنديروا شوية المعدنوس مع هاد الجلبانه والفول والقوق، معدنوس مقطع. نضيفوا كذلك الملحة وعصير الحامض، ودابا الزيت البلدية، وكنخلطوا الكل. الصراحة هاد les salades راهم مفيدين جدا وصحيين كما كتشوفوا. كنخلطو مزيان. كتشوفوا. Les salades ديال الجلبانه والفول اللي خلطنا كنضيفوه هكا في الوسط. من بعد كناخذوا الخس نضيفوه هكا بالجناب. نضيفو كذلك الجرجير هكا من فوق. من بعد كنضيفو مطيشه هكا هي الطوماط. من بعد هذيك القوق اللي خلينا كنقطعوها هكا على الطول كتشوفوا، وحتى هي كنزوقوا بها الشلاضه ديالنا. بعد كنزيدوا l'avocat حتى هي كنقطعوها هكا على الطول. الصراحة هاد les salades كيجيو زوينين وكيجيو لذاذ بزاف. كما كتشوفوا كيمكن لكم تزيدوا نتوما اي حاجة، كيمكن لكم تزيدوا الزيتون كحال، كيمكن لكم تزيدوا اللي بغيتو. الصراحة راه كتجي شلاضه رائعة ولذيذه بزاف. ال salade ديالنا، la salade ديال الفلفله اللي وجدنا كما كتشوفوا، la salade الاخرى اللي بالخضار. الصراحة راهم كيجيو زوينين وكيجيو رائعين جدا وصحيين ومفيدين، ونتمنىكم تجربوهم وبالصحه والراحة. وشكرا لكم عن المتابعة، شكرا جزيلا الشكر، بارك الله فيكم وجزاكم الله كل الخير.